طول بالك يا تقبرني، طول بالك، كله بينحل. خيرية فوتي على اوضتك، الله يرضى عليكي، مو ناقصينك نحن كمان. معلش مرت عمي، انا ما عاد لي قاعدة بهذا البيت. يا عمي الله يرضى عليك، كبري على ايدك، كبري على ايدك، ولا عم تسويها لا ما بصير. معلش عمي، بدك تسمح لي هي المرة، لأنه كل شيء صار كوم واللي صار هلا كوم تاني. لك يا بنتي معك حق، والله معك حق، بس لا تتركينا برضاي عليكي. شو ساوي يا مرت عمي؟ روح جيب له الشيخ مشان يكتب له الكتاب. عمي الله يرضى عليك، استني شوي. خيرية انت مثل بنتي، بدك تروحي روحي والحق معك وانا معك كمان، بس بدي منك شغله وحده. امرني عمي. بدنا ما نجيب سيرة عن اللي صار هون بهالبيت، الله يرضى عليكي. حاضر. هربت؟ شلون هربت يا مو؟ ما عاد نحكي شلون هربت، المهم نلاقيها. لا لا، لك وين بدنا نلاقيها يا بي؟ لك علي الحلال اذا بلاقيها لأذبحها ذبح. لك هي رح تتحاسب، رح تتحاسب، بس قبل ما تتحاسب لازم نلاقيها، ولازم هذا الخبر يبقى سر هون بهذا البيت وما يطلع لبرا، فهمت؟ بركي اجوا سوان الحارة سألوا عنا. تحججي، قولي ميتة، نايمة، مريضة، خلاص ما بقى بتعرفي تتحججي. شو بدنا نساوي يا بي؟ والله ما بعرف يا بي، ما بعرف شو بدنا نساوي، شي بزحي العقل، شلون وين بدنا ندور عليها؟ ما بعرف. وين بدنا نلاقيها؟ روح دور عليها بالكنيس، دور عليها بالمشافي، دور عليها بالخانات، دور عليها بمخافر الفرنسيين، دور عليها بكل قرنة، اطلع مع طلوع الضوء لا ترجع لبالليل، فهمت؟ أنا كمان رايح أدور عليها، يلا قوم بسرعة بسرعة. روحي جيبي هاجر بسرعة، يلا. فوتي فوتي، خير ان شاء الله. شوفي ما في شيء. شلون ما في شيء؟ زعلانة انت ومعتز ما؟ ايه زعلانة. ايوه خير ان شاء الله، احكي لي شو صاير. القصة انه قعد لي بالبيت لا شغلة ولا عاملة وعم يتفشش فيني. طيب تنحل تنحل، فوتي فوتي. خصمها معتز وعمل مثل ما عم يقول لك ابوك، مشان الله لفها بقى. خلص يا عمي روق، ما راح يصير الا مثل ما بدك. معتز ما راح يضل تكي بالبيت. معلوم ما بصير يضل بالبيت، رجله ما بصير تعتب باب البيت طالما المخلوقة هي عنا هون، هي أمانة لك هي. ولي على قامتي، وين بده يروح بحاله؟ وين بده ينام؟ خلصيني بقى سعاد، مشان الله يروح ينام، ينام بالبرية بالصالة وين ما كان ينام، بس هون إذا بيعتب باب البيت والله بكسر له رجله. لك هي مخلوقة أمانة برقبتنا يخرب بيتكم. خلص مثل ما بدك. أبي. أمرك يا أبي. شوفي سيرة المخلوقة ما بتطلع برات البيت، ها؟ ايه معلوم. عم تفهم علي شو عم بحكي؟ ايه يا أبي أمرك أمرك. نشوف الله كيف بدي حلها. أبي حتخبره للحكيم موسى؟ الله يكون بعونه، والله يحمل معه. لك الله يكون بعونه، قولوا بس الله يكون بعونه بس. خلص يا أبي خلص، أنا رح آخذها وأكتب كتابي عليها، وآخذ خيرية وابني وهج برات الشام. لك ما فشرت ولا؟ ما فشرت؟ ما بتشوف ظفرة ولا بينكتب كتابك عليها إلا بشور أبوها. بكتب كتابي عليها وباخذها برات الشام، وأهلها يموتوا إن عم يدوروا عليها، ما هيك؟ وأنا قاعد بس عم بتستر على ابني فضايح ابني. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. قومي سعاد. هلا مشان هيك اجيتي؟ ايه اخي مشان هيك. يعني لان جوزك قاعد عواطلي وما عم يشتغل وعم يتفشش فيكي، بتقومي انت هيك من راسك تحملي حالك تجي لهون بدون ما تسالي حدا للخيريه خانم؟ ايه اخي ايه. طيب يلا قومي طبي اغراضك خليني اخذك، قومي. ما رح ارجع. اسمعي كلام اخوكي لك خيريه، ما بيجوز تطلعي من البيت مشان هيك حجه. سمعتي خيريه، هي الاصول، ما بيصير تطلعي من بيت جوزك مشان هيك حجه. بس بدي اسالك، هو عم يصرف عليكي شيء؟ بلا. مقصر معك بشي؟ لا ايوه، ما أنا مقصر معي بشي. طالما هيك بين ما اخلص عشاي بتكوني ضبيتي اغراضك مشان اوصلك على بيت جوزك. اخي ما بدي ارجع. لك عم تجاوبيني لخيرية؟ مو اخر مرة كنت عندك فيها قلتي لي ما في شي بينك وبينه؟ ما عاش اللي بدي اجاوبك اخي، بس انا ما عاد بدي معتز. إيه لا لا خيرية، قولي لي شو صاير معك؟ شو صاير بينك وبين جوزك؟ قولي لي. مو صاير معي شيء، مو صاير شيء. شوفي خيرية، يا اما بتحكي شو صاير يا اما هلا بتقومي بتضبي اغراضك وبتخليني رجعك على بيت جوزك. ها؟ ما اجى نسيم؟ لا ما اجى. وين راحت؟ الله يحميها ويرد لي اياها بالسلامة يا رب. انت ما لمحتي عليها شيء؟ لا والله ما شفت شيء. قبل بنهار بنهارين؟ قبل بنهار ايه؟ كانت عم تشتغل كثير وتصفن وتشرد كثير. الله يستر ما يكون صار اللي ببالي. الله يستر. شو حتساوي ابن عمي؟ والله ما عرفان شو بساوي، لك تفكير ما عرفان فكر. ما في غير روح خبره الحكيم موسى واخلص بقى. لا يا شو تخبره؟ لك شو اعمل؟ لك شو اعمل؟ لك سعاد مشان الله، انا ايدي مربطه، شو اعمل؟ هيك بدي اصفى اخر عمري؟ هيك بدي الف بنات الناس عندي بالبيت مشان ابني يحب يعشق ويتمعشق على حساب اصالتي وشرفي؟ طيب اذا قلت له بتضمنه؟ شو بعرفني؟ والله اذا مسكته يمكن يذبحها. لك مو هو بس، لسه اخوها هداك الطايش، هداك اللي بيخوف، شو اعمل؟ طيب شوف الشيخ عبد العليم شو بيقول لك. شو بده يقول لي الشيخ عبد العليم؟ مشان الله شو بده يقول لي؟ بده يقعد يفتي لي اياها انه مسلم بحق له ياخذ يهودية وتضل على دينها، لك بعرفها. والله بدي افهمها. طيب طول بالك انت، طول بالك صحتك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، شرفك شرفك شرفك. يلا لك ليش ما فيك تحكي؟ ليش؟ لأنه ما فيني أحكي. وليه؟ لتكوني عملتي لك شي ناقصة معها وخايفة تحكي. لا أيوه، شبك أخي، أنا أختك. لا حول ولا قوة إلا بالله، إذا لا هو مقصر معك ولا أنت غلطانة، شو القصة حزازير؟ والله عجزتيني. مو حزازير يا أخي، بس أنا ما فيني أحكي لك شيء، ولا فيني أروح على بيت عمي أبو عصام. إذا بدك أنت روح وهو بيحكي لك كل شيء. والله ما بطلع من هون غير رجلي على رجلك. أنا ما فيني أروح يا أخي، ما فيني أروح. روح أنت وافهم. كمان أنت ما فيك تقلي عمي أبو عصام؟ لا والله يا خاطر ما فيني أقول لك، والله ما فيني أقول لك. طيب لا أنت عمي ولا خيرية، معتز الله يعلم وين أراضيه ماني بلاقيه، لعد مين روح مشان يقول لي؟ والله الحق بيدك، الحق بيدك. شوف خطير، انت حتعرف حتعرف، يعني بالاخير حتعرف، بس مو هلا. معلش ابي، هاي القصة اعطيها وقتها وبعدين حتعرف كل شيء، هذا وعد مني يعني. لا ترك علي، انا ارضى عليك، لا ترك علي، لانه والله انا ما بهون علي زعلك، لا والله. واذا بدك الصراحة، انا اللي محرج على خيري انه ما تفتح تمها ولا تحكي ولا ترك علي، انت اهدى بس وصلي على النبي. ومشان خيرية لازم تعرف انه خيرية بعيوننا كانت وظلت ورح تضل. اي والله، وهذا البيت ايش ما صار، حتى لو طربق فوق راسنا كلياتنا، رح تضل صدر البيت إلها والعتبة إلنا. والله انه هي غلاوتها اغلى من اولادي عندي هون بالبيت، صدق. أمرت عمي أبو عصام، ما رح يصير غير مثل ما بدك. بعد إذنك تاخذني طريق. يلا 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 خطير، قديش بدك تسلم لي على خيرية؟ وصل عمي. إلا الكل بيسلموا عليها، الكل. يسلم قلبك وخلص. يلا يلا. إذا هيك اسمعي شو رح لك خيري. أنا رحت لبيت عمك أبو عصام ورجعت إيد من ورا وإيد من قدام، ومو بس هيك، حسيت حالي مثل الأطرش بالزفة، لأنه لا هو عم يرضى يحكي ولا أنت عم ترضي تحكي لي شو صاير. فاللي بدي لك اياه كلمة واحدة خيرية. تذكري انه انا اخوك الكبير، انا اهم من جوزك واهم من عمك ابو عصام. سمعتي يا خيرية؟ يا اختي من امي وابي. فهلا اذا ما بتقولي شو صاير والله واللي اسمه الله عيني ما بحطها بعينك ليوم الدين، وبحلف يمين طلاق بالراس مرتي. ها فشو قلتي رح تحكي هلا ولا طلاق؟ اخي ليك عم تحكي؟ طول بالك طول بالك. انا قلت كلمتي اختي وانت حرة. ها احكي خيرية مشان الله احكي. خلص طولوا بالكم، خلص رح احكي رح احكي. شو هالمعتز هاد؟ وانت وليه؟ وين كنتي من هالشي كله؟ انا من اول شي كنت بدي اجي، بس كرمال عمي ومرت عمي ما اجيت. لك يقطع عمرك على عمر مرت عمك على عمر عمك، عم تسكتي على الفاينه وليه؟ لا لسه ما صارت الفاينه. لا بلو ما صارت فاينه، واحد عم يعشق ويتمعشق ومرته ساكت له. اسمعي لك انت بنت ابو خاطر الله يرحمه، طول عمرك راسك مرفوع. ورح يضل راسنا مرفوع، والله هي فاتت على البيت وانا اجيت لهون. ايه مزبوط دغري اجت لهون. سدي حالك سميرة، كنتي لازم تيجي تحكي لي من الاول الخيرية، كنتي لازم تيجي تحكي لي من الاول، لو ما حلف الطلاق من راس هي المخلوقة ما كنتي حكيتي. والله والله عمي ابو عصام حرج علي وقال يمكن نرجعها. لك رجعها ولا ما رجعها بده يطلع غصب عنه، فهمانة؟ مثل ما بدك اخي، يلي بتشوفه يلي بتأمره اخي.